نجمع النسب بقى الأول. نجمع 15 دي 26 يا جماعة، 26 و4 30، 30 وكمان 12 42 و3 45 يا جماعة. الباقي كام في المية؟ طبعا كلها دي دول كنسبة مش كعدد، كنسبة يا جماعة 100%. دي 45% يا جماعة، يبقى الباقي كام؟ اللي باقي 55%. قارن بين طول ألف ج وطول باء لام. طب نعمل ايه يا جماعة؟ عندك معطيات زوايا موجودة، حاول نجيب الباقي. المثلث ده مطابق الساقين ل 30، يبقى الباقي عندك 150. هنقسمها طبعا بتساوي ايه يا جماعة؟ زاوية القاعدة، ودي 75 ودي 75. ما يهمنيش دي يهمني دي بس. أجيب زاوية التالتة يا جماعة، اجمع كده 75 و 45، 70 و40 110، يبقى 120 يا جماعة. من كل 180 هيدينا 60. طيب دي كمان 60 ليه؟ المثلث الكبير 90 30 دي 60 برضه، ودي كمان 60. يعني ده مثلث متساوق لإيه؟ الأضلاع. واضح كده؟ يبقى ألف باء بتساوي مين؟ باء لام. طيب ألف جيم أكبر من ألف باء، وألف باء بتساوي باء لام، يبقى ألف جيم أكبر برضه من باء لام. يبقى الكبير عندي هنا ألف جيم. عدد سكان اليمن. العدد السكان يا جماعة بيساوي المساحة ضرب الكثافة. المساحة ضرب إيه؟ الكثافة. الرقم ده بس هضرب بس هنا 56 دي في 14 يا جماعة، 14. معاك من الإصفار خلاص دلوقتي. 4 في 6 ب24، و4 في 5 ب20، و2 22 يا جماعة. حط صفر الخانة. واحد في الرقم ده زي ما هو 56، ونجمع. و4 زي ما هي، 2 8 2 و5 7. حط يا جماعة عندك كام صفر؟ 4 أصفار اللي هي أول واحدة. ألف وباء وجيم عدد موجبة. ألف باء بواحد يعملها يا جماعة، يعني دي يعني ألف ضرب باء بواحد، باء ضرب جيم باتنين، وألف ضرب جيم بتساوي كام؟ 8. أوجد قيمة ألف باء جيم. نعمل إيه يا شباب؟ هضرب كله ببعضه. هضرب كله ببعضه، يبقى ألف باء ضرب باء جيم ضرب ألف جيم، كله بيساوي كام يا جماعة؟ بتساوي 2 في 1 في 8. الألف كم مرة؟ يبقى عندك ألف باء جيم بس. الكل يا جماعة تربيع، ألف موجبة مرتين بقى مرتين، جيم مرتين، بتساوي 16. عايز ألف باء جيم هتجذر الطرفين، يبقى ألف باء جيم بتساوي جذر دي ب4. ألف هاء جيم متطابق المثلث يا جماعة، متطابق الضلعين. تمام كده؟ مساحة المثلث ألف باء جيم 24. ألف باء جيم دي كام 24. طبعا دي في المنتصف، يعني 12 ودي 12 متساوية، مساحة متساوية. طيب باء منتصف هاء ده حلو، باء منتصف دي زي دي. أوجد مساحة من جزء مضارع يا جماعة. كم مضارع عندك؟ ركز كده معايا. طالما عندك مثلث ودي منتصف، يبقى المساحة دي بتساوي المساحة دي يا جماعة. بدي 12 ودي في منتصف اهي، دي كمان 12. نفس الشيء هنا يا جماعة، دي 12 برضه، يبقى كل 24 برضه. المثلث عندك ب24. قارن بين يا جماعة 3 س زائد 2 ص ولا 180. هنا تلاحظ اللي في علاقة بينهم ايه يا جماعة؟ دي س، يبقى دي كمان س بالتناظر. طب المثلث ده يا جماعة مثلث اهو، دي 90 يبقى دي زائد دي بتساوي 90، يبقى عندي س زائد ص بتساوي 90. طب 2 س زائد 2 ص هتساوي 180. لو دي يا جماعة ضعفناها كمان، ضربنا كام في س كمان مرة، أصبح 3 س زائد 2 ص لازم يبقى أكبر من 180. يبقى ده أكبر. أخطاء ألف. 6 أس 8 على 6 أس 3. نعمل إيه يا جماعة هنا؟ حل مباشر، مسألة حلها على طول. الأساس زي الأساس، أطرح الأسس هتساوي 6 أس كام يا شباب؟ أس 5. طب المقام هنا 2 أس 5، 3 أس كام؟ حاجة 4 يا جماعة. عايز أخلي الأساس زي الأساس أو الأسس زي الأسس. طب الأساس زي الأساس صعب، فخلي الأسس زي الأسس يا جماعة. ده أخليها 2 ضرب 2 أس 4 ضرب 3 أس 4، أصبح كده 2 يا جماعة. وحد هنا المقام الأسس تتوحد، يبقى 2 في 3 بكام؟ ب6 أس كام؟ أس 4. صح كده؟
فهتساوي إيه؟ اختصر الجماعة دي أو اسم الجماعة دي يا جماعة، هيدينا 6 على 2 بتساوي كام؟ 3. ما العدد الذي سبعه أو معلش 7 أمثاله يساوي خمس العدد 420؟ إما تحل بالتجريب وإما تحلها إيه؟ هات الأول خمس بالعكس يا جماعة، بالعكس. خمس رقم ده نقسم على 5، 42 على 5 فيها ال8 وبقى 2، 20 على 5 بقى 4، 84 دقيقة. قال لي 7 أمثال عدد، يعني 7 س ب84، عايز س اقسم على 7 واقسم على 7، 8 على 7 فيها الواحد وباقي 1، 14 على 7 فيها الاتنين، العدد هو كام؟ هو 12. ترشح 3 طلاب من الصف أول ثانوي وطالبين من الصف الثاني ثانوي في الإذاعة المدرسية مع احتمال اختيار طالب من الصف الثاني. احنا بنسأل يا جماعة عدد مرات حدوث الحادثة. الصف الثاني عندي كام واحد؟ عندي طالبين وكله كام؟ 5، 2 من 5. 25 كرة حمراء وصفراء وخضراء، احتمال سحب كرة حمراء عشوائية 2 على 5 يا جماعة. 2 على 5. ما عدد كرات الصفراء والخضراء مع بعض؟ طالما يا جماعة احتمال سحب الحمراء 2 على 5، يبقى سحب الصفراء والخضراء مع بعض 3 على 5. من كام؟ من الخمسة عشان كلهم 25. اختصر كده على 5 على 5 5 يا جماعة، 3 في 5 بتساوي كام؟ 15. يبقى عندي الكرات الصفراء والخضراء 15 ايه؟ كرة. لا 16، 16. طيب محل حلويات يبيع أول 5 كيلو جرام بسعر 92 ريال، وأي كيلو جرام زيادة سعره 13 ريال، فإذا اشترى شخص 300 ريال كم كيلو جرام اشترى؟ هعمل إيه يا جماعة؟ أول شيء أطرح 300 ناقص 92 هيديني 208. دي أقسم الكيلو فيها بكام؟ 13. الكيلو ب 13 يا جماعة، أقسم دي على 13 يا جماعة، 13. طب الحل هيساوي إيه؟ بمنتهى السهولة، لا تضرب رقم حاجة أوله 8 يا جماعة، ما في غير 3 في كام؟ 3 في 6 ب 18، إذا دي 16. جرب الحل كده معاك، نضرب ده في ده يا جماعة يدينا كام؟ 208. يبقى هو يا جماعة اللي فوق ال 92 دهين ب 16 صح كده؟ واشترى قبل كده كام؟ 5 كيلو، اجمعوا مع بعض يدينا 21 كيلو. الناتج النهائي كله 21 كيلو. قارن بين 8 أساسين و 2 أس 3 أساسين يا جماعة، طبعا دي معناها إيه؟ 2 أس 3 الكل أساسين، معناها برضو 2 أس كام؟ أو 8 معلش 8 أساسين برضو، يبقى تساوي بعض ج متساويتان. اشترى بقال 180 برتقالة ب 100 ريال وبها 20 برتقالة تأليفة، باع كل 8 حبات. طب الأول يا جماعة هنا 20 واحدة تلف، معناها إيه؟ معناه إن هو عنده 160 برتقالة اشتراهم ب 100 ريال. واضح كده؟ طيب باع كل 8 حبات ب 8.5 ريال. طب يا جماعة 160 ده هم قال لي كام ربحه؟ 160 دي فيها كام 8 يا جماعة؟ فيها 20. 20 أضربها في كام؟ في 8.5. الفاصلة تروح مع العلامة يا جماعة، كأني بقول لك 2 ضرب إيه؟ 85 بيديني 170. هو شاري أصلا ب 100، يبقى كسب كام؟ كسب 170 ناقص 100 بيدينا 70 ريال. إذا كان مساحة الشكل 30 أوجد طول ها جيم. ها جيم يا جماعة لو ها جيم ده. طيب يا جماعة الأول قبل أي حاجة، لو أنا كملت الشكل، لو كملت الشكل مثلا ده كده أصبح عندك 6 في 7 مستطيل أهو بيدينا 42. هو قال لي مساحة الموجود ده أهو الجزء ده كده بيدينا 30، اطرح يا جماعة 30 كده هيدينا 12 اللي هو مساحة مين دي؟ 12. طبعا ده مستطيل أهو طول في عرض. طب ده كام وده كام يا شباب؟ لاحظ ده كل ده 6، دي بس 2، إذا ده 4. 4 ضرب كام؟ يعني 12 ضرب 3، يبقى عندك هجيب بالسالب يا جماعة 3. طول قطر دائرة مساحتها 9 يا جماعة طه. طبعا المساحة بتساوي طه نق تربيع. طه نق تربيع، نق تربيع عندي ب9، يبقى نق بتساوي كام؟ بتساوي 3. القطر كله يساوي 6. طب طول قطر دائرة محيطها 9 طه يا جماعة، يبقى القطر عندك ب9 لأن المحيط بيساوي القطر في طه،
يبقى التاني أكبر، أختار بقى. مستطيل مساحته 2 س تربيع زائد 11 س زائد 15 يا جماعة، وطوله س زائد 3. طبعا المستطيل بيساوي إيه؟ بيساوي الطول في العرض. تمام كده؟ يبقى أنا هقسم دي على ده يا جماعة، هقسمها أو بمعنى أصح هحلل ده كده قوسين زي كده، واحد فيهم س زائد 3 يا جماعة. طب س ضرب كام؟ يدينا 2 س تربيع ضرب 2 س. طيب يا جماعة هنا 15 أهو، اسم التلاتة يدينا كام؟ 5. أجرب كده، أجرب حل صح ولا غلط. اضرب طرفين في وسطين يا جماعة كده، كده مع بعض كده مع بعض. لو جاب لي اللي في النص يبقى حل صح. 5 في س ب5 س، 3 في 2 ب6 س يا جماعة، مجموعهم عندنا 11 س، يبقى الحل صح. 5 2 س زائد كام؟ زائد 5. 2 أس 5 اللي هي يعني اسم س تربيع بتساوي س على 16 يا جماعة، فما قيمة إيه؟ فما قيمة الس. طيب دي معناها كام؟ 2 أس 5 معناها 32. اضرب كده يا جماعة تبادلي، ده في ده وده في ده، يبقى س أس 3 بتساوي 32 ضرب كام؟ 16. عايز س بس، ممكن أحلل ده يا جماعة، أقدر أحلله. يلا حلل كده مع بعضه. حل بس الأول يا جماعة، على الاتنين فيها إيه؟ 8، على الاتنين فيها 4، على الاتنين فيها 2، 2 فيها 1. طيب حل كمان إيه؟ 32 فيها 32، على الاتنين برضه 16، على الاتنين فيها 8، الاتنين فيها 4، الاتنين فيها 2، 2 فيها 1. ده جذر تكعيبي، يبقى كل 3 أرقام بتطلع بره الجذر بواحدة يا جماعة، بره الجذر يطلعوا بواحدة، واحدة بواحدة. اضرب 2 في 2 في 2 بره كله يدينا كام؟ 8. الحل عندك يساوي 8. ما عدد الأشهر الأعلى من 750 يا جماعة؟ طب فين 750؟ دي هنا 500,000 يا جماعة، دي هنا 1000، يبقى 750 هنا كده تقريبا، صح؟ كله أكتر من كام؟ من 750، يبقى هم الأربع أشهر. قارن بين جذر 9 زائد جذر 16 والتربيع. طبعا هنا يا جماعة أعرف أشيل التربيع مع التربيع، خلاص التربيع راح مع التربيع. هات جذر دي 3 زائد 4 يعني بيساوي 7، وهنا جذر دي بيدينا كام؟ 7 متساوي. هنا أقول له ج. أوجد قيمة س يا شباب. طبعا دي زاوية خارجة عن المثلث، بس مجموع زاويتين هم البعيدتين، يعني تساوي 50 دي زائد دي كمان. طب دي كام يا شباب؟ ده مثلث من طابق الساقين، يبقى زاوية القاعدة متساوية، دي 50 كمان، يبقى 50 و50 يدينا 100. 1/10 تربيع 1/10 ربيع. طبعا هم نفسهم يا جماعة، نقول لك 1/10 هي نفسها بالظبط 1/10، هي نفسها تربيع. اختار ج. إذا كان ألف أكبر من 3 وأقل من 7 يا شباب، وباء أكبر من 2 وأقل من 6، أي الآتي خاطئ. نعمل إيه يا جماعة؟ هحط أرقام من عندك. هنا ألف مثلا بتكون كام؟ تقريبا 4. طب باء ممكن برضه تبقى 4، ممكن تبقى 5، عادي براحتك، ممكن محصورة من 2 و6. يلا 4 زائد 5 رقم 13 صح، 9 فعلا رقم 13 صحيح. طب 4 في 5 يا جماعة ب20، حسيت أنت غلط يا جماعة، غلط. في الامتحان جبت الإجابة المطلوبة اختارها وما تجربش الباقي. هنا هجرب بس عشان احنا إيه بنحل عادي. طب 4 زائد 5 9 أكبر من فعلا صح. 4 في 5 ب20 أقل من 42 طبعا صح. هختار إيه؟ هي الإجابة الصح. أول قيمة س يا شباب، طبعا س دي زاوية خارجة عن المثلث ده يا جماعة، دي 50 وده إيه 90، هتساوي دي زائد دي، 50 زائد 90 بتساوي الزاوية الخارجة بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين عدد المجاورة لها، يبقى عندك 50 زائد 90 بتساوي كام؟ عندك 140. أي العدد التالية لا يمكن معلش أنا آسف، لا يمكن أن تكون إيه يا جماعة أكبر أضلاع مثلث. طب إمتى يا جماعة ينفع أكبر أضلاع مثلث؟ إذا كان مجموع أي اتنين أكبر من التالت. كده معايا كده؟ زائد 4 زائد 1 4 أقل من 5 ما ينفعش. بعيد يا جماعة نختار ليه لا يمكن. تمام كده. شوف كده أي واحدة تانية، مثلا 4 زائد 7 أكبر من 9، 3 زائد 4 أكبر من 5، كله ينفع صح. تجمع أي اتنين تجد أكبر من التالتة.
لكن إلا دي مينفعش، لا تصلح، بختار ألف. خالد من مواليد 1437 وأكبر منه، وأحمد أكبر منه ب3 سنين يا جماعة. متى يصبح عمر خالد 3/4 عمر أحمد؟ هعمل إيه يا شباب؟ يلا أجرب الخيارات. جرب فكر الخيارات يا جماعة. عندك سنة 1444 عمر خالد كام؟ أنا هنا 3 سنين وأربعة يبقى 7 سنين. وعمر أحمد زود عليهم كمان 3 يبقى 10. هل ده 3/4 ده يا جماعة 7 على 10؟ لا طبعا. طيب هنا بعد سنة كمان تبقى دي 8 وتبقى دي 11. هل دي 3/4 دي؟ لا. طب نجرب اللي بعدها، زود سنة كل واحدة يبقى دي 12. طب دي يا جماعة 3/4 دي؟ لا. نجرب 9 على كام؟ على 12. اختصر كده على 3 على 3 فيها 3 على كام؟ على 4. يبقى إجابة صح. أنا اللي قلت غلطان. سلك طوله 20 سنتي صنع منه مربع. طبعا يا جماعة مربع أطوال أضلاعه كلها مشتركة، هو 20 على 4 يبقى كل واحد فيهم ب5. يوجد المساحة 5 في 5 ب 25. قارن بين س وصاد. طب ايه علاقة يا جماعة بين س وصاد؟ عندك الزاويتين دول متساويتان، الزاويتين دول هما يا جماعة دي ودي، يعني عندك 3 س هتساوي 6 صاد. اقسم يا جماعة كده على 3 على 3 يبقى س بس بتساوي 2 صاد. يعني ايه يا شباب؟ كل س واحدة تساوي 2 من الصاد، يبقى س أكبر، يبقى س أختار أي ألف. طب سؤال مقارنة تاني يا شباب. قارن بين س وصاد. هنا ايه العلاقة بينهم؟ دي 6 صاد بالتناظر صح؟ مجموعهم مع بعض كام؟ 180. يعني 3 س زائد 6 صاد بتساوي كام يا جماعة؟ 180. لو قسمت كله على 3 يا جماعة يبقى عندك س زائد 2 صاد بتساوي كام؟ على 3 فيها كام؟ 60. طيب مين الأكبر هنا يا شباب؟ هيقول لك س أكبر؟ لا، ممكن يكون الصاد الأكبر. ماشي؟ مش تكون رقم صغير، بس تكون 1 مثلا، هتكون 2 وصاد تكون كبيرة، الله أعلم. هنا بختار د. هنا د يا جماعة، لأن ممكن س وصاد تاخد أرقام مختلفة كتير. ماشي؟ طالما ينفع أرقام مختلفة يبقى أختار د. البيانات غير كافية. مساحة المظلة يا جماعة، مساحة غير مظلة طبعا قلنا إمتى يبقى المثلث ده أهو نصف المستطيل؟ لو كان مشترك معاه في القاعدة. لو كان في نفس القاعدة أول واحدة يبقى أصبح المثلث نصف المستطيل. طب هنا المثلث القاعدة أقل يا جماعة، أقل، يبقى مين الأكبر؟ الغير متضاد الأكبر. اختار بقى. حاصل ضرب على ر يساوي 5 أمثال مجموعهم ناقص 7. المعادلة تمثل ازاي يا جماعة؟ الأسهل عندي هنا أكون المعادلة أحسن. حاصل ضرب على ر هو س ص يساوي، أكتب يساوي 5 أمثال من المجموع، يعني يبقى س زائد ص أضرب في 5 المجموع طرح 7. يا جماعة فين المسألة دي؟ عندك بقى، اختار بقى. قارن بين يا جماعة مجموع زوايا الداخلة في 2. الداخلة كلها كام؟ 180. 180 في 2 ب300 وإيه؟ 60. طب الخارجة 360 برضه. خدت نظرية في سنة أولى ثانوي بتقول لك إيه؟ مجموع الزوايا الخارجة لأي مضلع إن كان 360 درجة. في الحل هنا أقول له ج تساوي يعني. سرعة السيارة يا جماعة تقطع 1000 كيلو متر في ساعتين، يبقى السرعة بتساوي 1000 اسم 2 بتساوي 500. والتانية يا جماعة 360 ده اهي اسم 3 بتدينا 120. طبعا أقول أكبر، أختار 1000. قارن بين الشباب. لاحظ في السؤال عندك أهو كم مطلقة موجودة، كم مطلقة معناها إيه يا شباب؟ كم مطلقة موجودة ولكن السالب موجود. شيل كم مطلقة وشيل السالب، خلاص شيل دي وشيل دي، خلاص مفيش حاجة. طب مين الأكبر يا جماعة عندك كده؟ لاحظ البسط أقل من المقام، يعني ده أقل من الواحد. هنا البسط أكبر يبقى ده أكبر من الواحد يا جماعة، يبقى التاني أكبر. أختار بقى. أوجد مساحة الجزء المظلل يا جماعة. طبعا بيساوي المظلل بيساوي مساحة المربع طرح مساحة الدايرة. المربع كله كام؟ دي كده 4 يبقى كلها على بعضها 8 صح؟ المربع بيساوي 8 في 64 ضلع في نفسه. طرح الدايرة بتساوي كام؟ ط نق تربيع. ط نق تربيع نص قطر ب4 تربيع ب16. 16 ط.
خد مشترك مرة يا جماعة، صيغة مشترك، يبقى لك هنا 4 ناقص مين طه، يبقى اختار مين. مع طول ألف باء. هنا يا جماعة زاوية ألف باء أهو طبعا، جايب لك الضلع المقابل لزاوية إيه؟ زاوية ألف أهو، تمام كده. طب خدت نظرية في سنة تانية ثانوي بتقول لك إيه يا شباب؟ ثالثة برضه ثانوي بتقول لك الضلع المقابل لزاوية 30 نصف الوتر. طب الضلع المقابل لزاوية 60 بتساوي إيه؟ بتساوي جذر 3 على 2 من طول الوتر اللي هو ألف باء يا جماعة. اللي هو بتساوي كام هنا؟ بتساوي 4 جذر 3. طبعا الجذر ده يروح مع الجذر يا جماعة خلاص، اضرب كله في 2 يبقى ألف باء بتساوي 8. مضرب عشان هنا في 2 عشان دي تروح مع دي، هنا كام في 2 يا جماعة، يبقى ألف باء بيساوي كام؟ 8. إذا كان مع محمد وأحمد 17 ريال، ما مع أحمد يساوي مثلي ما مع محمد ويزيد 5 يا جماعة. أوجد المبلغ الذي مع محمد. نجرب برضه، بيقول لك إن مع أحمد قد مثلي محمد وكمان 5. طيب هنا مثلا ده يا جماعة قول 3، يبقى التاني كام؟ 3 زائد 3 الضعف وزود 5 كمان يا جماعة، يعني هتساوي كام عندك؟ هذا 6 و5 11. هل مجموعهم مع بعض دي مع دي هيدي 17؟ طبعا لا. طب هنا يا جماعة محمد ب4، يبقى التاني كام؟ 4 و4 8 زائد 5 ب13 زائد 4 يساوي كام؟ 17. ما هي الصح. طبق بس الكلام اللي هو بيقول عليه. قارن بين يا جماعة تلت مضروب في كام؟ 3 أس 3. طبعا دي ب27 يا جماعة، دي 27 على 3 فيها كام؟ فيها 9. طب هنا 3 تربيع ب9 و3 تربيع برضه ب9 يا جماعة، نروح مع بعض يدينا 1. طبعا الأولى أكبر، هنا ألف من 9 لكن هنا 1. أختار إيه؟ ألف. في سباق ما قطع متسابق مسافة محددة بسرعة تبلغ 6 كيلو متر في الساعة، ثم قام بقطع نفس المسافة. بالك الحتة دي نفس المسافة، خلي بالك نفس المسافة مرة أخرى بسرعة كام؟ 7 كيلو متر في الساعة. كي يتم السباق إذا كان الزمن المشترك في الفترة الثانية يقل عن الأولى يا جماعة بمقدار كام؟ سدس ساعة. سدس. ما هي المسافة الإجمالية لهذا السباق؟ الفكرة كان في السؤال هنا هعمل إيه؟ هجيب الزمن الأول والزمن الثاني أطرحهم من بعض، طلعوا فرق بينهم سدس، أختار الإجابة الصح بالتجريب. خلاص أنا عندي كده مسافتين أهو، هذه مسافة المسافة الثانية يا جماعة، تمام كده. أجرب مثلا ال 12 يا جماعة، ال 12 قال لي نفس المسافة، يبقى دي 6 ودي 6. 6 كيلو متر 6 كيلو متر. السرعة الأولى عندك كام؟ السرعة هنا ب6 كيلو متر على الساعة، والسرعة الثانية 7 كيلو متر على الساعة. طب الزمن بيساوي الزمن يا جماعة؟ بيساوي المسافة على زمن. المسافة على السرعة 6 على 6 يا جماعة نفعل 1. هقول له 6 على 6 طرح 6 على 7، مش دي 1؟ أعرف أخليها 7 على 7 ولا لأ؟ ينفع. يبقى 7 على 6 ب1 على 7. سبع يا جماعة، سبع، بس ما ينفعش، لا تصلح. نجرب إيه؟ نجرب التانية 13 بقى، ما ينفعش يا جماعة 13 خالص، لأن هي فيها كسر، فيها كسر ما هتحل معانا. نجرب 14. 14 عبارة عن إيه يا جماعة؟ 7 و7. واضح كده؟ 7 و7. يبقى عندك الأولى عبارة عن 7 على 6 طرح 7 على 7. طب دي عبارة عن 1 صح؟ ودي 6، أعرف أخلي ده إيه؟ 6 على 6. ينفع ولا لأ؟ ينفع عشان هي برضه ب1. طب دي عندك كله ليه؟ عشان واحد المقامات. أصبح عندك المقام ب6، 7 ناقص 6 1. سدس يا جماعة أهو، يعني الإجابة الصح عندك 14. إجابة 14. بيقول لي هنا إيه؟ سؤال جميل جدا. إذا زاد بسط كسر 200% يا جماعة، وزاد مقامه 350%، أصبح الكسر الجديد 5 على 12. فما هو هذا الكسر يا جماعة؟ هعمل إيه هنا؟ هجرب الحلول اللي عندي. هجرب الحلول. طب الأول يا جماعة يعني إيه زاد 100%؟ يعني الضعف. طب 200% الضعف مرتين. طيب هجرب مثلا ده الأول 5 على 8 يا جماعة. يلا أزود كده البسط 200%، يعني أزود كام؟ يبقى 5 زائد 10، والمقام ده أهو
350%. ال100% يا جماعة قلنا زود 8 بتاع 300 يبقى 8 و8 و8 يعني هو 8 زائد 24 كمان نص يا جماعة في المية 50% أهو اللي هو كام؟ 4 نصها كمان ده كله هيساوي كام؟ ده كله هيساوي أدا 5 و15 على 6 و30 لما أختصر يا جماعة دي وده على 3 وعلى 3 هيديني 5 على كام؟ على 12 الإجابة اللي هنا يا جماعة إذا هي صح 5 على كام؟ عددان صحيحان النسبة بينهما 3 إلى 5 وأصغر مضاعف مشترك لهما 60 فما قيمة العدد النمو الأكبر يا جماعة؟ قلنا النسبة بينهم 3 إلى 5 طلب مني عدد النمو الأكبر طبعا الأول يكون تحت الخمسة يا جماعة هنجرب مش بالتجريب حطينا مثلا 15 هنا ضربنا ده في 3 أضرب برجع في 3 يبقى 9 طب هل مضاعف الاتنين دول مع بعض صح مع بعض هو 60 ولا لا يا جماعة؟ نعمل إيه؟ نحلل ونشوف اقسم على 3 فيها 5 فيها 3 اقسم مرة على 5 فيها 1 دي زي ما هي مرة كمان على 3 أهو وحد اضرب كله ببعضه كده 3 في 3 في 9 في 5 في 45 ليست 93 بل ما ينفعش كمان أمسح ده ونجرب حاجة تانية اللي بعده 18 جرب كده 18 يا جماعة هل ينفع أصلا الخمسة تبقى 18؟ ما ينفعش دي برضه لا تصلح برضه جرب 20 تمام ضربنا هنا عشان نوصل 20 في 4 أضرب برضه في 4 و 12 يلا نجيب المضاعف بشكل مين؟ لل 12 و 20 مع بعض اقسم يلا على 4 مثلا دي فيها 5 دي فيها 3 على 5 دي زي ما هي 1 ودي زي ما هي على 3 فواحد اضرب 4 في 25 في 3 ب60 الميم بألف عن نفسنا يا جماعة الحل صح 20 السؤال التالي بيقول يا جماعة السؤال إذا كانت قارورة ماء وهي ممتلئة 8 كيلو جرام ووزنها وهي ممتلئة النصف 5 كيلو جرام قارن بين وزنها فارغة وواحد ونص يعني هات وزنها من الآخر هات وزنها فارغة طب أنا هفرض يا جماعة وزنها مثلا اسمها قاف قارة مثلا فاضية فارغة قاف ممتلئة ميم بتساوي 8 طيب القارة نفسها وهي نص امتلاء نص ميم بتساوي كام؟ بتساوي 5 أخلص بس من الميم دي يا جماعة ازاي معادلة كونت معادلتين أخلص من الميم ازاي؟ أقدر أضرب مثلا المعادلة دي في 2 كلها دي في 2 هنا يا جماعة هو 2 وهنا كان في 2 يا جماعة في 2 كمان دي تروح مع دي يبقى عندك كده 2 قاف اللي عند برضه في 2 أصبحت 2 قاف زائد ميم بتساوي 10 اطرح بقى دي ناقص دي تالتة مع الأولى اطرحهم لبعض 2 قاف ناقص قاف يا جماعة عندنا إيه؟ عندنا قاف واحدة بس قارورة واحدة زائد طبعا ميم راح مع بعض واحدة واحدة 10 ناقص 8 ب2 يبقى القارورة يا جماعة وزنها كام؟ 2 خلاص يبقى كمان الأولى أكبر من 1.5 أختار 1000 قارن بين جذر 3 تحت الجذر يا جماعة 3 في جذر 27 في جذر 27 كم يا جماعة 9 هنعمل ايه هنا؟ طيب لما اقول لك جذر في نفس وقتنا ايه؟ يعني ما تحت الجذر يعني بتساوي في الأصل جذر 3 ضرب 27 ان جذر في نفس وقتنا تحت الجذر صح كده؟ طب دي ادينا كام؟ ادينا جذر 81 اللي هو نفسه 9 والطرف التاني برضه 9 اختار قيمة يعني متساوية دول كده متساوية السؤال التالي إذا كان هناك دوري شطرنج يشترك فيه 16 لاعب ولعب كل لاعب مع آخر 3 مباريات فكم هو إجمالي يا جماعة عدد إيه المباريات؟ أفترض الأول يا جماعة بس إن كل لاعب لعب مع التاني مباراة واحدة بس هي نفسها بالظبط قانون المصافحات اللي هو نون في نون ناقص 1 على 2 تمام كده؟ فكلهم 16 ضرب 15 على 2 يا جماعة اختصر دي مع دي فيها 8 في 15 بكام؟ ب120 يبقى لو كل واحد لعب مع واحد بس مباراة فقط واحدة 120 مباراة طب هم لعب كم مرة؟ 3 اضرب في 3 يا جماعة في 3 يدينا كام؟ 360 مباراة دي حلناها بقانون ايه؟ المصفحات يا شباب اقدر احلها برضه بقانون التبديل والتوافيق ولكن هتاخد وقت اطول
شوية. ما هي الدولة تنتج أكبر عدد من السيارات؟ هنا يا جماعة طبعا دي نسب، لكن دي عدد، فلازم أجيب النسبة دي، أجيب العدد ده أشوفه كام عشان أعرف بالظبط. أجمع كده 15 مع 35، هذا مثلا عندك 50 70 ودي كمان يا جماعة 80، يبقى دي 20%، دي 20%. طيب أكبر واحدة فيهم مين؟ 35 اللي هي عندك الكوريا يا جماعة، كوريا، أختار كوريا. نفس السؤال السابق يا جماعة بيقول لي هنا أوجد نسبة السيارات التي أنتجت من أمريكا. أمريكا اللي هي عندك اللي هي يا جماعة اللي هي اللون ده، دي أمريكا. تمام كده، حسبناها من شوية طلعت كام يا جماعة؟ حسب كده مع ده طلعت ب50 زائد 20 بيبقى 70 يا جماعة، زائد كمان 10 يدينا كله 80، إذا دي كام؟ 20%. أختار 20%. إذا كان هناك 15 ورقة من فئة الريال وخمسة ريال، طيب وكان عدد الأوراق من فئة 5 مثلي، يعني ضعف عدد الأوراق من فئة كام؟ الريال. المبلغ كله كام؟ هو 15 واحدة. خلاص، هخلي منهم 10 من أبو 5، 10 في 5، وبقى معانا 5 يا جماعة من أبو الريال، يعني عندنا 50 زائد 5 يعني 5 وكام؟ و50. السؤال مش محتاج حتى تجريب، السؤال ما شاء الله جميل سهل. يقول لي السؤال يا جماعة 48، إذا كان س أكبر من 4 وأقل من 6 وصاد بتساوي 8، قارن بين 75% وس على صاد يا جماعة. طب س أحطها بكام؟ خليها مثلا تقريبا ب5 مثلا. طبعا دي 75% معناها كام؟ تساوي 3/4. والتانية س هخليها في 5 على 8 يا جماعة. مين أكبر؟ أضرب ضرب تبادلي، ده مع بعض يدينا 24 يا جماعة، دول مع بعض يدينا 20، طبعا 24 أكبر، يبقى الأولى أكبر. أختار الأولى يا جماعة أكبر. والسلام عليكم ورحمة الله.